بسم الله. علي انا حبيبي بسم الله. بسم الله الرحمن الرحيم. احمد يلعب له كره ولكن الكره فيها صافره وياتي قرار من ملبس بركله حره غير مباشره. تنطلق هذه الكره لمصلحه نجوم البلد. هنا التقدم، هنا الانطلاقه من الرقم 10 الرقم سليمان الفتيح، حاول فيها في خط المنتصف. إذا خطأ لمصلحة راعد عنيك. نتحدث عن التشكيل: عبد العمري في حراسة المرمى، أحمد مرعي، علي زيد، عزوز الحسني، هنا الحسين، موسى الحسين، سليمان الشقيقي، علي الشرقي، عطية نافع، نصيب نافع، أحمد المزروعي، وعباد الحسني في الهجوم. هنا الكرة لمصلحة الرعد تتحول ولكن الكرة عادت لمصلحة نجوم البلد. النقلات، تبادل الكرات هنا والكرة تتحول. الكرة عادت للرقم 10 سليمان، يلعب كرة طويلة ولكن تتخلص عن طريق الرعد إلى سليمان مرة ثانية. هنا كرة محاولة لمصلحة نجوم البلد ولكن تتخلص. سليمان ما زال يحاول في خط المنتصف. سليمان والضغط على حامل الكرة. سليمان يحافظ على كرته، يعيدها الى بومبا. بومبا يلعب له كرة امامية الى سليمان مرة ثانية. نيكر الان كرة ثابتة كخطأ اول واستفاد منها الرعد. امامنا الان احمد مرعي. احمد على تنفيذ الضربة الثابتة الان الصافرة، وكذلك كرة عرضية وصلت في منطقة الجزاء، محاولة ولكن تتخلص في مرة اولى عن طريق بومبا. يلعب له كرة بومبا تقدم فيها الى شرارة. شرارة من الجهة اليمنى يحاول ولكن الكرة تتخلص عن طريق علي زيد اللي خلص الكرة الماضية. كما ذكرت نجوم البلد تعادل سلبي امام ثلاثاء يبا وتعادل سلبي امام. كرة عرضية في مكان. برافو يا عزوز، برافو يا عزوز، عندك شباكة من هدف حقيقي. هنا بومبا بمحاولة على الحسني موجود. الكرة الى سليمان. سليمان لف ودار. سليمان يلعب كرة الى الرقم 15 حسين الى سليمان. سليمان في منطقة الجزاء الى حسين. كرة عرضية يا ساتر يا ساتر. الكرة تتخلص الى خارج في ارض الجميعات وفي ارض عميد الجميعات. اذا صافرة وكرة زاوية عرضية في مكان ولكن الى خارج ارض الملعب، وبالتالي الى ضربة مرمى من لمصلحة نادي محمد الجوزي. نعم في نادي نجوم البلد. الكرة الان في الباك الايمن. لمسة بعد ذلك متابعة في خط المنتصف الى سليمان. سليمان يحاول يلعب له كرة امامية من خلف المدافعين. هنا المحاولة ولكن التغطية حاضرة عن طريق عزوز او عفوا عن طريق علي زيد اللي خلص اللقطة الماضية، وبالتالي الكرة تلعب الان في خط المنتصف. وصلت في مكان راسية. عادت وما زالت الكرة الماضية عن طريق عطية نافع. عطية حاول ولكن بومبا ضاغط على عطية، بالتالي 1-على-1 تلعب الكرة. عادت وما زالت لمصلحة النجوم. هنا هجمة انطلاقة الى عبادل يلعب له كرة. عبادل لف ودار، عدى من الاول من الثاني ولكن تتخلص. عادت وما زالت الكرة الان لمصلحة عطية حاول ولكن تتخلص. هنا كرة طويلة ولكن التغطية حاضرة عن طريق الرقم 4 علي زيد. هنا محاولة، هنا لمسة لمصلحة الجوز عرضية ولكن عبد العلاقة. هنا من هنا سليمان، وسليمان 1-على-1 تحت الضغط الموجود. سليمان يحاول المرور، عدى من الاول عدى من الثاني. الله يا لعيب الى ضربة عرضية. سلم لي على عبد، سلم لي على عبد العمل، سلم لي. تلعب الكرة الان عادت وما زالت كذلك. سلم لي على بومبا. المحاولات بانتظار الكرة الثابتة الان لمصلحة النجوم. شوف لاعبين الرعد الان في منطقة ال 18. شوف الان الترقب والانظار. شوف الان الجماهير الحاضرة كذلك المدربين جاهزين، الاولاد جاهزين. سافرت ملبس وكرة عرضية وضعت في مرة اولى. سلم لي على عبد، سلم لي. تعود الكرة الان لمصلحة من
لمصلحة سليمان. سليمان يلعب كرة عرضية باتجاه بومبا، عادت إلى سليمان، إلى سليمان مرة ثانية، ولكن تتخلص. هجمة وانطلاقة لمصلحة الرعد، الضغط موجود على حامل الكرة. يا سلام الانطلاق الآن من عبادل الحسني، 1 على 1 في محاولة بناء كرة عرضية. الضغط موجود على حامل الكرة عبادل بانتظار جميل، ولكن الكرة البطولات بفلاشاتها وفق العديد من الأهداف، تجاوزت 138 هدف. تقريبا كما ذكرت وفق 138 هدف بفلاشاته. ارفع لك القبعه اجلالا واحتراما وتقديرا لهذا الرجل الداعم الاول للرياضه من ناحيه التصوير. هنا كره لمصلحه الرعد عرضيه وصلت في مكان، ولكن تتخلص في مره اولى. هنا كره باتجاه حسين البوزي. بومبا الان على تنفيذ الرميه الجانبيه على طريقه الكبار يا بومبا. بومبا الان يحاول بكره جانبيه مثل الكرات العرضيه آسية وصلت في مكان، ولكن تتخلص يا بومبا على طريقه الكبار الكره الجانبيه، ولكن تتخلص اللقطه الماضيه. عادت انطلاقه هجمه هنا لمصلحه رعد عنيكر، يحاول بلمسه ولكن تتخلص الكره. عادت وما زالت لمصلحه بومبا وريكوبا. هنا بومبا، هنا الصراع الان 1 على 1. بومبا يبحث عن زميل، ولكن القاتل في منطقه الجزاء. التقوية حاضرة. عادت الكرة هجمة الآن رعد عنيكر، رعد عنيكر يبحث عن هز الشباك، ولكن الكرة تتخلص مرة ثانية. المزروعي موجود والكرة إلى خارج أرض الملعب. تحدثكم حسن عوض ودمتم في حب الرحمن. إذا صافرة ملبس الفقيه الآن تبدأ عن طريق إعلان الشوط الثاني لهذه المواجهة التي تجمع نجوم البلد. والكرة الآن إلى عبده تقدم بكرة، ولكن الراية حاضرة من مكان. هذه خطرة وصلت في مكان عرضية. يا ساتر فهذا الكرة الآن لمصلحة النجوم من الجهة اليسرى، 1 على مصلحة نجوم البلد. هنا ركلة زاوية لمصلحة النجوم الآن يبحث عن هز شباك. رعد عنيكر تلعب الكرة الأرضية وصلت في مكان. عبد العميد يخلص اللقطة الماضية. هجمة وانطلاق الآن المزروعي يلعبها إلى عبادل، حاول فيها عبادل ولولا تقدم من رقم 15 عفوا موسى الحسني. تعود الكرة مرة ثانية، هجمة وانطلاقة، ولكن بومبا ضاغط على الكرة الماضية. تتحول الآن الكرة لمصلحة النجوم، تتخلص كذلك عن طريق علي زيد تخلص اللقطة الماضية. تعود الكرة عادت وما زالت هنا سلمان، هنا البوزي. عادت الكرة لمصلحة لمصلحة الرقم 4 لمصلحة 4 نعم عزيز البوزي. عزيز تقدم، عزيز انطلق. هنا كرة إلى عبد العمري. الكرة الماضية تحصل عليها عبد العمري. هنا الليلة في هذه الليلة الأمور ما زالت 0-0 حتى هذه اللحظة. هنا انطلاقة، هنا الرقم 99 حاول بكرة سليمان الشقيق يحاول بكرة، ولكن أقرب إلى عزيز الكنيسي. إلى لاعبي رعد عنيكر. هنا الكرة ثابتة لمصلحة النجوم. الترقب الآن صافرة ملبس كرة عرضية في منطقة الجزاء، ولكن الكرة تتخلص. عادت وما زالت الكرة الآن الكرة عن المزروعي، كذلك يبحث عن عبادل. هنا الكرة تتخلص عن طريق نجوم البلد. عادت وما زالت الكرة، ولكن خطأ في اللقطة الماضية لمصلحة نجوم البلد. خطأ في اللقطة الماضية لمصلحة فريق النجوم. هنا السلمان يلعب كرة وصلت في مكان راسية اللاعب عفوا حسين البوزي، ولكن الكرة تتخلص فيها خطأ ويأتي قرار وركلة ضربة ثابتة نادي رعد عنيكر. كرة ثابتة لمصلحة ابناء الرعد، لمصلحة أحمد مدعي الحسني. أحمد مدعي الآن على تنفيذ الكرة، يلعب لها كرة عرضية وصلت في مكان، ولكن عزيز الكنيسي عادت وما زالت ولكن تسلل هدف، ولكن تسلل. الراية هناك حاضرة عن طريق الحكم الثاني. الرعد هنا التقدم الآن أحمد المزروعي. عادت الكرة ما زالت إلى الرقم 19 في اللقطة الماضية الرقم أحمد مدعي الحسني، ولكن يأتي خطأ أيضا وصافرة، وربما هنا نعم هنا كرت أصفر على أحد لاعبي نجوم البلد، وبالتالي تحصل احد لاعبي رعد عنيكر على كرت، وهنا كرت اصفر اخر على النادي الاخر نادي نجوم البلد.
إذا خطأ في اللقطة الماضية، وبالتالي الكرة ثابتة لمصلحة النجوم. هنا الكرة الثابتة الآن، هنا التقدم، كرة عرضية وصلت في مكان وحاول فيها التقدم الآن، تخلص الكرة عن طريق بمبا يلعب له كرة، يا سلام. هنا أحمد المزروعي حاضر، هنا الكرة بتعود للرقم 6، حاول فيها ما زالت الكرة الماضية، المزروعي مراقب متابع يحاول فيها بمبا، بتعود الكرة إلى الرقم 6 اللاعب عطية نافع، عطية يلعب له كرة واصلت في مكان العبادي العرضية، حاول هنا الضغط، هنا كرة عرضية، هنا عبادي، هذا المزروعي بتسديده، يا ساتر يا ساتر يا ساتر يا ساتر يا ساتر. في اللقطة الماضية حاول فيها لاعب الرعد، ولكن الكرة تصدي رائع عن طريق عبد العزيز الكوفي. تعود الكرة الآن لمصلحة الرعد الآن في شوط المباراة الثاني من خلال معطيات هذا الشوط، وصلت في مكان عرضية بينية في اللقطة الماضية، وبالتالي وصلنا الآن متابعينا ومشاهدينا للدقيقة 18. هنا الكرة محاولة عرضية، إبعاد في مرة أولى، عادة ما زالت بتسديده، تخلص في المرة الأولى. هي الهجمة الآن والانطلاقة لمصلحة الرعد، يحاول عملية جانبية لمصلحة اللاعب بمبا، يلعب له كرة عرضية وصلت في مكان، هذه خطرة يا نجوم، هذه خطرة يا نجوم، هذه خطرة. عدت الكرة الماضية إلى خارج التقدم الآن، كرة إلى الأمام وصلت في مكان، هذه خطرة. هنا بمبا حاول فيها تغطية حاضرة، تعود الكرة الآن لمصلحة النجوم. هنا التقدم، هنا التيكي تاكا، هنا كرة أمامية من خلف المدافعين، ولكن المزروعي حاضر، عادت الكرة وما زالت كرة عرضية باتجاه المزروعي، ولكن ضاعت الكرة على المزروعي، وحاول فيها الآن الحسني، ولكن الكرة طالت والحكم يأمر باستمرارية اللعب. هنا كرة خطيرة لمصلحة النجوم، هذه خطرة، هنا عرضية، هنا الإبعاد في مرة أولى عن طريق أحمد مرعي اللي خلص اللقطة الماضية. برافو يا أبو حميد، عدت الكرة مصلحة بمبا، يبحث فيها بمبا عن طريق اللاعب محمد صالح، كذلك الكرة إلى الحارس عبد العزيز اللاعب عزوز الجوفي. والآن يا ملبس الحكيم وصلنا إلى الدقيقة 22 3 دقائق تفصلنا عن شوط الوقت الأصلي لشوط المباراة الثانية. هنا كرة لمصلحة الرعد، تسديد، ولكن سلم لي على عبنا، يلعب لك كرة شرارة وصلت في مكان، يبحث عن محمد صالح، عادت الكرة ما زالت قراها اللاعب عطية نافع. الكرة الماضية بتعود الكرة، هنا حاول في أحمد مرعي، هنا التقدم الآن، هنا هجمة وانطلاقة لمصلحة النجوم، هذه خطرة. لو كان الحظ رجلا يا نجوم البلد لقتلته، لو كان الحظ رجلا لقتلته، ولكن سلم لي على عبد العمري، ارفع لك القبعة احتراما وتقديرا يا عبدو. تعود الآن للمزروعي، حاول فيها احمد مرعي للمزروعي مرة ثانية، ولكن تأتي حاضرة عن طريق اللاعب رقم هنا بمبا، هنا السريجي حاضر، وهذه تخلص الكرة عرضية في مكان، ولكن راية ابراهيم حاضرة. الساحة ملبس الفقيه تتحول الكرة لمصلحة الرعد، هنا التقدم الآن لأبناء الرعد، هنا المحاولة، هنا التغطية، ولكن الكرة تتخلص في الباك الأيسر. هناك هجمة وانطلاقة لمصلحة النجوم، كرة من خلف المدافعين، هنا التقدم الآن لمصلحة النجوم، 1 على 1 في محاولة بناء كرة عرضية، والسلام على البينية، ولكن المزروعي للفريقين وعادلة كذلك للفريقين. هنا الكرة الزاوية الآن لمصلحة النجوم، وأفضل رمية جانبية على طريقة الكبار يا بمبا، يتخلص الكرة الماضية عن ما زالت إلى بمبا يحاول 1 على 1 يلعب له كرة بينية، وصلت في مكان المحاولة، الضغط الآن في محاولة بناء كرة عرضية، نعم رأسية، تسديدة هي النجوم. الدقيقة الأخيرة من الوقت البدل الضايع في اللعب، الكرة الآن وصلت في مكان الحكم يأمر باستمرارية اللعب. هنا التقدم الآن في الباك الأيمن، وصلت الكرة الآن في منطقة الجزاء، هنا المتابعة، هنا التقدم، ولكن الكرة تتخلص إلى خارج أرض الملعب، وبالتالي إلى رمية جانبية في اللقطة الماضية لمصلحة الرعد. هنا الكرة إلى الحسن، يلعب له كرة عرضية باتجاه عبادل، المزروعي حاضر، ولكن الكرة براسية تتخلص إلى خارج أرض الملعب، وإلى كرة
زاوية، كرة زاوية في اللقطة الماضية. الآن تقدم جميع لاعبي الرعد علما أن الوقت الأخير. الآن كرة عرضية وصلت في مكان بومبي بالراس، والكرة صافرة. ملبس الفقيه تعلن عن انتهاء معطيات